الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. توقف قدام دم الخروف. شو هو يعني اسمه؟ أول شروط الذبح سن السكين، تكون الذبيحة ما تسمع السن. ثاني الشروط تكون السكين حاد. طيب، وثالث الشروط شوف الفريسة، تقسم الفريسة. هذه الفريسة شفت هذا الحين؟ يا غانم شوف ترخص. بسم الله. اللهم هذا منك وإليك. بسم الله والله أكبر. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.